السلام عليكم خاوتي، اليوم راح نعتلكم culasse تاع 1.2 seize V، نلقاوها في السامبال، في اللوغان، في الكومبيس، في الكليو، الطوموبيلات ياسر نلقاوها فيهم. هذه la culasse وش بها اليوم؟ باه نقول لكم ما تهونوش بحاجة تقولوا حتى شيء. شوفوا قداه soupape راحت له هذه. Bon voilà، حلها عند mécanicien وعاود جابها لي انا، هزها مديمونتيا وجابها. شوفوا les soupapes كل راحت، شوفوا كيف عواجو وما تقطعتلوش la chaîne، بنكونوا متفاهمين. وعلى حبيت نعتها لكم انا، اي ما تقطعتش la chaîne لهنا. لهنا واش صرالو؟ تقطعت له la courroie. La courroie كي تقطعت دارت مع la poulie، دخلت وين la chaîne، ديكالات la chaîne. هاي الحاجة تاع حتى شي تاع la courroie بركة دارت وين la poulie، la courroie تقطعت. هذا واش دارت له؟ دارت له هاو les soupapes كل راحوا. هذوما الزعواجه وحده ونحاها ال mécanicien اللي حلها هاي في الطوموبيل. هذه عوجه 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 عوجه، كل عوج 16 soupape كلها عوج، ما قعدت له حتى soupape. لازم له لهنا un jeu de soupapes كامل. هذه باه نقول لكم يعني ما تهاونوش ب la courroie كي تعود مقطعه ولا رايحة تتقطع ولا اي حاجة. La courroie normalement تمشي بها 25,000 30,000، بدل la courroie c'est bon، فض وقتها كيما يقولوا، خير من نوليو في حله كيما هك. وبارك الله فيكم ورحمة على الوالدين، والسلام عليكم. ان شاء الله تلاقاو في فيديوهات اخرين. نسيت باه نقول لكم معلومة اخرى aussi، وانا قاعد نحي درك في ال collecteur تفكرت. شوفوا واش كسر له هنا ولهنا، هذا مكسرين وشو؟ Parce que هذا ال mécanicien عنده دري يخدموا معاه، يمدوا لهم يحلوا طوموبيلات تاع الناس ولا ما عندهم expérience هما كيف يحل les boulons ولا حاجة. ولا هنا عندنا boulon تاع ترموستا، تاع la pipe تاع ترموستا مكسر هنا، ها هو، و كسر له la pipe تاع thermostat و thermostat بعد. او boulon هذا دركا لازمنا نشوفوا كيفاه نحيوه. هذا ال boulon لازم كيفاه يتنحى دركا، نلقاو له حل. خليوهش كيما هك، parce que la pipe تاع ترموستا تحكم بثلاثة بولونات، كون يخص واحد تولي توضر الماء.